معلش. لا خليه يطلع، بعد خليه يا اذنك. ابو عبدو، الله يرضى عليك. هلا يا شباب فكيتوا المحرك؟ إيه، حط لنا شوي عجرب الله يرضى عليك. يلا في مجال بس دقيقة تصورني صورة انا وهيك راح السيارة، انا زلمة معلم. انت شو؟ حط لي يا قهوة وشاي لا يا ست خالق. شباب شوف فيها شي سيارة؟ وين رايح؟ طلعوا عم عم نمزح، عم نمزح لك، عم نمزح. ابو عبدو الزير dot com، بتروحوا لعنده باذن الله. www.com ابو عبدو الزير توش تات شوي. شو؟ معلم وين جايبنا لهون؟ لا حول ولا قوة الا الله. ابو عبدو شو بدي صلح السيارة، فيها مدري شو هي عم تكتك إيه. واللمبة وانا ليش مضروبة. جبتني معاه؟ جاي اصلح السيارة، بتوقف معي 10 دقايق، بصلح السيارة وبنمشي. كثير مستعجل؟ شوب كثير. وراك شركات؟ قل له انا خرمان على الشاي. شو بركي عنده كم كعكه، يا رب غطس بالكعكه. اذا بدك وتحردوا هذا الزلمة يعني كريم ولا بخيل؟ بكون مو فاضي. انزل استناني لفوت انا واطلع. لا كحته هو ولا كريم؟ يعني بيضيف حدا ولا؟ عم تعرف على كمل. ايه لا تمزح معه. ايه ما بيلقى مزح. عن جد منيح اللي قلت لي. الزلمة معلم BM وعنده 100 قصة، ما بيمزح معه. خلاصة الحديث يعني في عنده تكييفه جوا، شو بالدنيا اثنين بضيفنا شيء. إذا هيك بنزل معك، وإذا ما يخليني بأرضي. زين بنزل. وين نازل؟ أنت قلت لي. لا خلص شو معي، يلا عبد ما مطول 10 دقائق. شو طلعك لفوق؟ لا تخليني قدامنا. جينا وجينا وجينا وجبنا العروس وجينا وجهزنا البريق الشاي، سقف حلق مبلط. ليكون هيك بيت عم يضحك، انتو كريم. لا والله لا يوفقك. شباب الله يرضى عليكم، بريق شاي وكم كعكه، حاكم ايد ايد قلبي لان حاكم جوعان والدنيا شوب. الله يرضى عليكم. ايه نازل يلا. الله لا يوفقك، الله لا يوفقك على لك شو صار له؟ شباب لك ما بيمزح معه، شو عم تقول له بريق شاي وايد قلبي؟ باينته مزوحي، طول بالك. وينه خالد؟ السلام عليكم. مرحبا ابو الخير، شلونك؟ شو اخبارك؟ يا بطلت الفيديو ايدك يا ابو عبدو. شو عم ايوه بس عم نشوف ال لك شو عم تساوي؟ لك الله لا يوفقه، لسه عم تزلزل. شو هذا جايب لي اياه؟ ابو عبدو شو اخبارك؟ بتعرفه ابو عبدو؟ كيف؟ والله بعرفك ضحوكي. انت عامل اسنانك؟ خالد بيك بس دقيقة، هلا انت حاط حجر هون ولا شو؟ لا اسنان لا ابو عبدو شو بك؟ ذكرني بخالي كان حاط حجر هون والله. ايه خالد معلم سيد مين صلح BM والله؟ ايه على كيفك. قلت لي بيصلح شاحنات على اساس. لا شو شاحنات والله. سيد مين صلح BM والله؟ فلح سوينا السيارة وانت حتقعد هادي. ابو عبدو بس اوعى تاذي شيء، اوعى تاذي شيء. على المصلحة. ايه ماشي يلا يلا يلا. سيد خالد تعال لك شوي. معلم طفي لك اياها. في مجال تعلمني الكار. ما بتعرف شو بصير معي لقدام، بركي احتجت مصاري. ابشر. تعلمني هالمصلحة وانا مخي فتح، يعني بالقطع الطاير، بس بشرط عملنا هيك شي كاسة شاي. كم كعكة عندك خلينا نتصل ايدك. شو بدك شو بدك شو بدك؟ خلص شو بدك؟ بدي اعمل لك كاسة شاي. خلي الشاب يعمل لنا شباب. شو بدك؟ جاي تشرب شاي انت؟ طب عندي حل، إذا بتعملها بإيديك والله بيكون فضلت علينا. ليش شو بدك؟ لأنه بتطلع من إيدك غير شكل. كاسة شاي. كاسة شاي؟ إذا عنده كم أنت مو قلت لي حلمك تصير ميكانيكي وتتعلم؟ كم كعكة؟ حنعمل لك دورة اليوم أبو عبدو الميكانيكي. نزله تحت هاي. نزله تحت السيارة وساوي شاي، يلا. أعطيه سطحة، يلا أبو عبدو حتصير ميكانيكي اليوم. حرك يلا. يا ساتر. حرك نزله. أعطيه مفتاح 14، زين أبو عبدو. زين أعطيه، يلا خليه يتعلم، روح أبو عبدو. بس هلا بدنا نعبي الكنزة ها؟ ما في شيء نظيفة. هاي نظيفة خودها هيك. بركي نزلت السيارة فوقي. بكون جايتك رزقة، يلا يا رب بسم الله. أبو عبدو ودع المشاهدين شو نزلت السيارة. أخ. السلام عليكم، استر ما شفتوا منا. اوعى تنزل فوق السيارة، ها أنا ما دخلني. يا رب. شو شايف تحت؟ هات اعطينا العدة لشو؟ شو بدك تحت؟ هات اعطيني عدة طيب. زقزوق ناديله ما بيأثر عادي. ايه ايه. طاقة زقزوق طنطوم. وينه هذا؟ لك معلم انت والله ما انا تفهم بالمصلحة، كيف بتعرف تبع ببورة هاي؟ جهز لي كاسة شاي، الله يرضى عليكم، مي باردة، وشغلي المروحة خليني بس تبرد لي شوية، يلا أنا نص ساعة وبخلص بإذن الله. أنت عندك خبرة شي بهالقصص من قبل؟ خلص هات أعطيني غير هدول. هاي شغلنا لك الضوء. هات غير هدول. يلا هات لنشوف شو الله بيسر. إن شاء الله بدها تفرط السيارة لسه، طول بالك. شوف لا بفهم بتصليح سيارات لا بفهم بالبطيخ. إن شاء الله بدها تطلع لك، هي مكسورة عندك هي معلم. إيه خالد بالله شوف لنا اني وحده الكشاف المنزوعه واني وحده العادية. يا ساتر عم يزعل العين، الله لا يوفقك الهي. اذا بدك في بيد؟ هات. في بيد؟ ايه هات. طب اسمعني لك عندي حل. اخي انا بضوي لك. اسمعني شوي مسك لا. مو ها؟ رايح شوف شو صار بالبريق الشاي انا. هذا اللي عم يطلع، هذا ريح بدني شوي بتكون خلصت. هات ايدك. اي شد. هاي انا اشرفت لك، كمل شغلك انت. خلص. اني وحده. ظبط الوضع انت على كيفك وانا باشرف مرة ثانية، لا تخبص تلعب بشيء. في لمبة العالي وين واطي الكرسي كانه والطاولة؟ عم هات شغالة كرسي وحده شي مو طاولة تنتين. نوعه طيب. الله حيو، هات ها. بدنا نريح بدنا. الله حيو، هات لك شي شغله بس نحطها قدامنا. ابو شو بدك الخير؟ تقيس ضغطي انت شو؟ يا ساتر كان جايتك رزقه. هات لك كاس مي باردة، الله يحن على اسمك ويرضى عليك. هاي صح السيجارة. في كاسة شاي؟ كاسة شاي. جيب لك كاسة شاي، جيب لك سيجارة. خلينا نعمر المخ أول شيء، ما بيطلع معي الشغل إذا ما شربت كاسة شاي وسيجارة هيك دوزنت الدماغ. ها الله يرضى عليك. وإن شاء الله بدي بيض وشك بإذن الله. يا سيد خالد بالله شوي لو سمحت، الله يرضى عليك. شايفك انت متضايق والشغيله ما عم تفش قلبها. اي اصعب سيارة واكل همه وما عم يطلع بدك تصلحها. اللي ورا. خلاص بس عليها ابو عبدو. اخي مرحبا عليك، مو هي السيارة اللي عليها؟ بلا. حلو، هلا اترك لي اياها انت، هلا زبط لي كاسه الشاي انت، جيب لك شي كعكتين ثلاثة ايد قلبي وانصرف هلا تتيسر على الشغل. خلاص. لحتى اشوف شو الله بيسر. جيبوا له كاس شاي لابو عبدو. اخ ريح بدني شوي. هلا رح اورجيه الشغل الاصول على المضبوط. هذا مو وشه وش بيئم، هذا طلع خرج سوزوكي 77، خرج يصلح شاحنات تبع ثلاث دواليب. الكار خلقه لابو عبدو البيئمات بس. هاي العدة. هات العدة حبيبي، هات. هات لنشوف حبيبي. اتركوني لحالي خليني اعرف مخمخ. هلا جيب لي شي شنطه شي شغله مشان هدول بدي احملهم احطهم هيك بالسيارة. يا رب، هات العدة لك يا ابني. يا رب. بسم الله الرحمن. خليها معك دقيقة. روحوا عمو انتوا تيسروا هلا، حط العدة لك هون. ايوه بس بدي شيء بنادي لك، okay؟ يلا. بسم الله. يا ليل يا ليل يا ليل. لك شو بك لك عبد رجلك متلبك؟ شو بك؟ تاكل اكل تفرج، خلص اعمل حالك معلم. وشو بصير؟ شو ما جرى طنجرة. ناكل اكل حشكله بيض. يا رب بسم الله. بانتظارك ملي ناري. الله لا يوفقك الهي. لك وين ما بروح فاضحني. شو لك شو عم تساوي؟ عم صلح سيارة الزلمة، شو بك؟ انت بتعرف تشتغل بسرعة، لا تجرب علي يا ابو عبدو. ليش انت مستهون فيني؟ الله لا يوفقك. بعدني خلي عم اشتغل. ابو عبدو لا تسوي لنا وشنا قدام الزلمة مشان الله. جيب لي توال، جيب لي توال. شو توال؟ شو عم تصلح كهرباء؟ شو توال؟ شو صار معك ابو عبدو؟ يلا طول بالك علي. شكلك ما رح تعرف. لا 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 بس معلش. لا خليه يطلع. بعد اذنك يا ابو عبدو الله يرضى عليك. هلا صلي على النبي، انت بدك العنب ولا تعطي الناطور؟ ما شكلك عم خبصت الدنيا. صلي على النبي، وكل الله. اخر فرصة. ها خلص اتركني. اخر فرصة. خلص وكل الله، بعرفك رايق انت. ها والله بتعرف شو عم تسوي. روح دقيقة انت عم تشتغل بقى. شو توال بدك كهرباء؟ انت شو عم تشتغل كهربجي؟ اعطيني شرايط باطون زكاتك. اذا انتزعت ما بدفع ولا ليرة، ما دخلني. شرايط باطون. بدها بعد التع. هي شو هاي؟ هاي شو هاي؟ تبع برشا؟ والله ما لها شغل، تعا ايمون عمو، ايمون ايمون. هي محروقة للكب، والله بدها غيار. هذول بيعرفوا يشتغلوا بالبي ام هذول، مشان الله يا زلمة. بسم الله. تعال خذ مني يا ابني، تعال. خذ حبيبي خذ. شو فاهمك مني اكثر مني تبع المصلحة يعني؟ روح بلا جدبه. سخن الشايات بيكونوا بردوا. حط لي كم ثلجه بالكاسة المي، بدي برد قلبي. العمى ما بتلعطوا وش، شو هالشغيله هدول؟ بسم الله. هدول شو هدول؟ ما لها شغل هدول، خلص شو؟ انا اول مرة بعرف انه في طعم السيارة ما لها شغل، هدول شو هدول؟ ما دخلك؟ في مجال تروح تشرب كاسة الشاي وخليني اعرف اشتغل شغلي؟ اذا طلع في شيء بالسيارة حامسح فيك الارض. ايه بعد هيك بعد هيك. وين رايح؟ لك دقيقة شوي. وين رايح؟ لك بدي كمل شغلي يا اخي. بدي بيض وشي يا سيد خالد. طب بيض وشك؟ خلص روح انت الهي لي اياه شوي هيك. انا قلت له على فكرة ما لي علاقة فيه. خلص شو ما صار طباب العزاء. يلا ان شاء الله عمرك. علامتك بقى يقطع عمرك شو سوي؟ يا ريت يا ريت طال الهوى سلطان يا شيء. بس كان بدها شوي لتختمر. باسل شو صار معه صاحبك؟ معلم والله علمي علمك، بس يعني قال لي انه شاغل من قبل، يعني هو كان شكله ماله فيها. لا يعني. لا خلص ابو عبدو عندي معلم، هذا زلمة حزير شو على كيفك ابو ضاهر. هلا شوف لا خلص عندي عم لها معلم، يعني السيارة حقها هذيك الحسبة يعني. لا مو معقولة. لا ابو عبدو روحها هلا. الله لا يوفق. لا لا عندي عم لك، عندي عم لك، خلص عندي. الله لا يوفقك يا ابو عبدو. يا شباب فكيتوا المحرك؟ حط لنا شوي عجله الله يرضى عليك. يلا الله لا يوفقك، عندي شغل. شو عم تساووا؟ عم تردوا علي؟ الله لا يوفقك. تعال تعال لك بس تعطني حالك، تعال جيري تعال. الله لا يوفقك. شو ها؟ الله لا يوفقك. لا شو مساوي؟ لك بدي ضربت الموتور معلم، هو قال لي الزلمة، لك هو قال لي ليكو وين الشباب؟ اللي بيشيل الموتور الله يسلمك. لك هو ما لك فرطت لك المحرك. شبك يا زلمة؟ السيارة بيني وبينك تعبانة وعم تشرب شاي. لك وعم تشرب شاي كمان. الله وكيلك تعبت وجهدت لحتى طلع بايدي هيك، كتر خير الله اللي طلع معي هيك. يا ابو عبدو هذا شو؟ يا عمو اطلع لي بالسيارة، دق لي مرش، شوف لي شغالة ولا لا؟ دق لي شو؟ ان شاء الله بدق وسف لك الهي. شو دق لي مرش؟ طنطاق طنطاق، شوف عم بدق. شو هو؟ طنطاق عم بدق. طنطاق في يوصل لسيارة بدون طنطاق؟ شو بده يضرب مرش والمحرك هون والبطارية ومدري شو هدول؟ ممكن اعمل لي نظرة بس دقيقة؟ شو هدول؟ امسكني بالله شوي هدول. لك شو هدول؟ شو عم تسوي؟ طب في مجال بس دقيقة صورني صورة انا وهيك راح السيارة. لك شو صورة؟ هي بدي ابعتها لبرا على المانيا، عرفت؟ على وين؟ مشان ورجيهم انه انا زلمة معلم. انت شو؟ هي شو بس شو تضرب طنطاق؟ تعال بعدين مرش خلصني. شلون بدي اضرب؟ لك بدق بدق روح. لك شو بدق؟ انا رح اطلع يبعث لك قتلك انت بتعرف. ما بيعرف. تعال لعندي انت بس هلا، تعال لعندي. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال لعندي. الله لا يوفقك. راحت السيارة. بسم الله الرحمن. الله لا يوفقك. معلم هذا على الشاي شغله بس، حصرا على الشاي. ليش؟ حصرا على الشاي، ابعته على المجلس. شو مساوي هيك؟ يا شباب الموتور كان متاكل ولا لا؟ مو كان تعبان فارط؟ والله جديد، انا بعرف جديد كان محرك. الله لا يوفقك يا ابو عبد. تعال شوف على، تعال شوف على الشوفه، تعال شوف على الشوفه. ليه؟ شو ها؟ شوف على الشوفه. ما خليت فيها شيء سيارة. والله معلم ولا مو معلم؟ الله يعلم الحصى على شناطك. خذ هلا شغل بده يجيني لبرا على لك شو شغل؟ وعلى فرنسا. خذ شغل. تعال اقول لك على الشاي، انت على الشاي يا عيني عليك. بعته على المجلو. عمي خالد رح اترك لك اياه عندك، انا رايح. حط لي اياه قهوة وشاي لا يا ست خالي، لا يا ست خالي. اختصاصك قهوة وشاي ابو عبدو. وين رحت المعلمية والخبرة؟ الله يرضى عليك، شرف على المجلة، على المجلة. لك ما في تقول لي هي سيارة مين؟ هي سيارة مين هي؟ لك خلص شو بدك سيارة مين هي؟ مو سيارة باسل؟ لك شو بدك سيارة مين؟ على المجلة، على المجلة، الله يرضى عليك. خليني اجرب له اياها، خليني اجرب له. لك بدك تجرب له اياها؟ لك هذيك روحته للزلمة، بدك تجرب له اياها هي كمان. امري لله خلص. ماشي بأمر. هات كاسات يا ابني والفناجين. فرطت له المحرك للزلمه وما خليت قطعه ما زتيتها لبرا. لا وبكره جاي صاحبها يستلمه. انا شو فاهمني بتصليح السيارات؟ الله لطف وستر، ما حطني بقلب السيارة وسكر علي الطبون، شبع لي بال. هلا الزلمة بكره جاي يستلم السيارة، سيارة باسل ما فيها شيء، جابها بدل له اياها بسيارة باسل، عرفت شلون؟ وهيك انا شو؟ منه بيض وشي معلمي، منه بيض وشي قدام الزلمة، شلوني معك جهاد؟ وباسل خليه ان شاء الله عمره يطلع مشي. تعال لك، اجى ببالي فكرة اسمع، بس بيني وبينك اجيب له سيرة، بكره مو عم تقول جاي الزلمة ياخذ السيارة؟ اعطيه سيارة باسل، ماشي؟ وحط سيارة الزلمة هون. عبين ما نحن بعدين بنلاقي لها دوباره تبع باسل سيارته. معلم يعني انت ما بتثق فيني، ما بتأمن فيني؟ خلص مو باسل دق على صدره. إيه؟ خلص تعال نبدل. يلا مرقوني شباب انا لروح. هرب هرب بسرعة. بدكم شيء؟ عبي اهله بسرعة. يا باسل قال سيارتك لسه ما خلصت. الزلمة عم بيقول سيارتك ما خلصت لسه. مزبوط اخي ولا لا؟ سوالي الضوء. بس شيك عليه بمعيتك. تعال شرب لك كاس شاي. شرب كاس الشاي. طيب انا اروح على المجلس. لك ليكو اساله ها. مزبوط؟ مزبوط. شيك عليها بعد اذنك سيد خالد. خلينا نعمل لك نظرة عليها ابو عبدو ان شاء الله. ايه ايه. لا مو ابو عبدو. رح تمشي. لا مو ابو عبدو، انت روح على المجلس انت خالد. روح شوف سيد خالد انت. تعال سيد باسل. بس القهوة يا ابو عبدو. يلا تعال اقعد انت بس نظبط لك قهوة تبعك. بدك ليه؟ عود ارتاح تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفي مجهز لي شيء كم في؟ لا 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 ما في شيء، تفضل عود. شباب شوف فيها شيء سيارة؟ والله يا سيد باسل مو دقيت على صدرك. شو دخلك؟ هاي السيارة رح ناخذها بدال السيارة نزعها ابو عبدو. دبروا راسك. لا ابو الخل بس حسين شو عندي مشوار ضروري انا. خلص معلم الله يوفقك ان شاء الله عندي مشوار ضروري. تعيش تاكل خيرك. شو هي الحزة؟ بعدين لك اخي باسل والله ظريفة السيارة، روح اعمل لك كم story عليها. اعملها جرني حمام شريك انا وياك نقعد فيها. الله لا يوفقك ابو عبدو، بدنا نطلع اليوم على الابتداء. انت مو جبتني لهون وساويتني مصلح. انا سويتك. انا بفهم بالمصلحة. انت اللي جبتني بتحمل النتيجة. يلا اخي باسل معلش ما بيأثر. قديش انت امتى معك الموعد؟ لسه قد ايه بقي لتروح على الميعاد تبعك؟ على شو؟ على الميعاد تبعك. على الميعاد المفروض هلا. طب اشرب لك كاسة شاي روق دماتك، بكون السيد خالد شيك على السيارة واتكل على الله. قد ايه بدها تقريبا السيارة تخلص؟ لا ان شاء الله بتخلص امتى؟ اخذها بدال هي، بده يعطيها للزبون هي. والله بدلتها تبديل انت. امانة الله لا يوفقك. امانة مو فكرتك. بكرتك. الله لا يوفقك الهي، عم تضحى. الله لا يوفقك، ما عاد جمع مخي هلا، صار مثل مخي مثل مخ اللمبي. الله يوفقك. ايه بدها 3 سنين لتجهز هي السيارة اللي فاضية. والله شو؟ معناتها حزير شو؟ شو؟ الله لا يوفقك الهي. عندي حل. الله ينتقم منك على قد ما بالعكس هلا مو خرطة السيارة. إيه؟ انت زبط على ايدك، ركزها مثل ما بدك. لا عندي حل احلى. بتساويها سباقية، بتساويها رياضية. عندي حل احلى. ايه؟ انت بدك تضل تشتغل؟ ايه؟ انا شو حاعمل؟ شو تعمل؟ رايح ماشي اخذ تاكسي. السلام عليكم. صحتين. وانا؟ وانت قلتها؟ وانا خليني كمل كاسة الشاي تبعي. وهي اكل كم للعمى، طلعته من عيونه عامس. شلوني معكم؟ يعني خليته ياخذ السيارة الخرطة هي، والزلمة اخذ سيارة هي الخلنج ليك ومحلاها، صلى على النبي. وهي باسل ليك وراح، خلينا نتابعه حرام حتى نكسر عليه. وين رايح يا اخي باسل؟ العمى من بي ام لمشي؟ من بي ام للمشي؟ والله ما حلوة مشان قيمتك ومشان هيبتك. وين رايح؟ والله فتحت الماء. الله لا يوفقه. فتحت الماء. فتحت الماء. فتحت الماء. فتحت الماء. يرفع لك. نظف لك اذنيك بس. فات الهواء بس. نظف لك مخك شوي. بس دقيقة اعمل لك سيشوار. وقف لشوف. والله زعلان عليك، والله زعلان عليك انا. راحت السيارة. زعلان عليك. قلت لك من اول انت عليك عين يا ولد، عليك العين ثقيلة، بدك تصب تصب رصاصة مشان عينك. أقفل لك سيارة، وقف لك سيارة. لا راي مشي. والله جد. يلا بعين الله، بعين الله، تعيش تاكل غير اخي باسل. يلا السلام عليكم. لك تعال اقول لك وين رايح؟ عنا. صلي على النبي. راي لاقي لي شي تاكسي. ايه حبيبي. شو؟ كمل الشغل اللي خربته، يخرب بيتك. لك باسل ما حلوة يترك حاله. على المجلة. على المجلة. إيه الله لا يقيمك، الله لا يقيمك، خليك عم تشتغل بحق النزعة. نعم. وين رايح؟ صلوا على النبي، عم نمزح، عم نمزح، لك عم نمزح، صلي على النبي، عم نمزح. بده يهرب، بده يهرب. لك عم نشوف الزبون، عم نشوف الزبون. وين بدك تهرب؟ عم نشوف الزبون بركي بده شيء. خلي اوعى يطلع برات المجلة، على المجلة. الله لا يوفقك يا باسل، الله ينتقم منك الهي. الشباب يلا الله لا. سوي دولة قهوة. هات اعطيني الدولة بالكاسة، هات حبيبي هات. سريع سوي لك دولة قهوة، بدك تهرب؟ لك عم نمزح ولو شو بدنا؟ تعال عبدو. ايه؟ تعال هلا، تعال هلا، تعال. شو؟ لا بخلي حد يعلم عليك مع انك قل انت مو اخذت السيارة ابو الخير؟ خلص خلي السيارة بدال ابو عبدو، انا اشتريت ابو عبدو بحق السيارة، تكرم ابو عبدو. ايه؟ ايه روح روح. الله لا يوفقك والله لا يوفقك. خليك زين بدك تلاقي لي طريقه رجع السيارة. لا شلون كيف ما بعرف. شلون نرجع لك السيارة؟ مصاري بترهن حالك، بترهن شعراتك، ما بعرف. طب تعال ندق لمدير انتاج ناخذ سلفه. ما لنا غير مدير انتاج ناخذ منه سلفه. سيارتك غالية ونهره. بس ما عليه السيارة بتتعوض، بس ابو عبدو ما بيتعوض. الله لا يوفقك الهي. الله حيخلينا عمي باسل. الله لا يوفقك، بس ضريتني. طب شو بدنا نساوي؟ شو عامل هون بانفق وعينك اسود شو؟ شلون نرجع لك سيارة؟ ما فهمت. شحار. انت ما قلت لي صاحبك ما لنا غير ندق لمدير انتاج هلا، يا بنمون عليه لابو الخلي راعينا، نعمل لنا شي قصة ندبر حاله بتصليحها. ليش هيك ارتعبت؟ وهيك اليوم كان شايفين اقوى مكنسيان فيكي يا بلد، الله لا يوفقه اذا شاطر بشي شغله. وتصليح BMW كمان. ايه واي حدا بده يصلح BM ابو عبدو الزير dot com، بتروحوا لعنده باذن الله. www.com ابو عبدو الزير توش تاتوش. شو؟ اي شو بسموه؟ السلام عليكم. كترونا لايكات يا جماعة مشان الله، اللي بحب الله بحب النبي، واشتركوا بمنصة الاكشن وفعلوا الجرس. وشو رايكم؟ اكتبوا لي بالتعليقات ابو عبدو طلع معلم ولا لا؟ ولا معلم جن ورح يترك المصلحة من وراي ورح يهج لبرا يسافر.